فالمنكور شيء والمقصود شيء كما لا يخفى على فضله. لا أدري ما الجواب، جزاكم الله خيرا. نعم. طبعا الموضوع أمران، إما يقصد بالموضوع هو مقصد السورة، مقصد السورة موضوع السورة، وإما يقصد بالموضوع هي المواضيع التي تكلمت عنها هذه السورة، موضوع عن الصلاة، موضوع عن الزكاة، موضوع عن الصيام، موضوع عن كذا، موضوع عن كذا. فما الذي يقصد بموضوع السورة؟ قد يقصد بالمقصد هو مقصد السورة، أي موضوع التي تدور حوله السورة، حول هذا المقصد. وقد يقصد الموضوع بالسورة أي الأبواب التي تكلمت عنها السورة، تكلمت عن باب مثل سورة البقرة، تكلمت عن باب الحج، تكلمت عن باب الجهاد، تكلمت عن الصدقة، تكلمت عن الربا، تكلمت عن القرض، تكلمت عن الصلاة، تكلمت عن اليهود، تكلمت. فما المقصود كلمة موضوع؟ موضوع كلمة عامة، فقد يقصد بالموضوع مقصد السورة، وقد يقصد بالموضوع المواضيع التي تكلمت عنها السورة، قد يقصد بها المحاور، هذه المواضيع هي المحاور. فماذا تقصد يا شيخ من ناحية الموضوع؟ موضوع كلمة عامة هذا. وإذا بعض قال تفسير الموضوعي، قال تفسير الموضوعي أي هكذا انظر إلى بعض السور مثلا تكلمت هنا عن النكاح في سورة البقرة، تكلمت في سورة النساء، تكلمت في سورة الطلاق، هذا التفسير الموضوعي. وبعضهم يرى التفسير الموضوعي أي تفسير مقاصدي، فلا مشاحة بالاصطلاح يعني في كلمة الموضوع. وبالنسبة للمقامات السبع، نعم، قراءة القرآن بالمقامات نعم بقصد، نعم، ورجل آخر يقرأ القرآن من عند نفسه بل بصوته، نعم، ويصادف المقامات، ممتاز، يصادف المقامات بدون قصد، ممتاز. فكلاهما نقول مذموم أو أيهما مذموم؟ هل الأولى مذمومة أم الثانية مذمومة؟ لا يوجد دليل على الذم، بل يوجد دليل على المدح في كليهما، لأن حتى الذي يقصد إيقاع قراءات المقامات. عفوا، تكلم ما عندك، بعد ما تنتهي أنا أتكلم. طبعا أما فيما يتعلق بالشخص الذي وافق هكذا متفق عليه العلماء على استحبابه. حصل خلاف بين العلماء فيما يتعلق بالمقامات الذي يقصد التغني بها. العلماء فريقان في هذا أو ثلاثة أقوال في المسألة. القول الأخير هو إذا كانت هذه القراءة بالمقامات تؤدي إلى اللحن، اللحن يعني تغيير في الحروف، مثل الرحمن، الرحمن، هذا الكل متفق على تحريمه. بقي القولان، إذا كانت القراءة بالمقامات ويتقصد المقامات مع المحافظة على التجويد وعلى القراءة الصحيحة، ما بين الذي يقرأ قراءة صحيحة هل يجوز له أن يتقصد المقامات أم لا؟ فبعض العلماء يرى جواز واستحباب تقصد المقامات بالقراءة الصحيحة، وبعضهم يرى عدم جواز التقصد. وذكر ابن القيم الخلاف بين العلماء فيها في الزاد، وممن رجح تقصد المقامات في هذا ابن جرير، وكذلك الشافعي، وذكروا عن الشافعي، وذكر عن مجموع العلماء قال بجواز تقصد المقامات. وإلى هذا جنح الحافظ بن حجر، جنح الحافظ بن حجر إلى هذا الرأي، جواز تقصد، بل يستحب وليس جواز، يستحب تقصد المقامات مع المحافظة على التجويد، وهذا صرح فيه في الفتح. القسم الآخر من العلماء يرى عدم جواز تقصد المقامات، فهم قولان، الذي يقتنع بهذا والذي قال بهذا احتجوا بالأدلة. قال القسم الآخر أين الدليل على المنع؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول الصوت الحسن يزيد القرآن حسنا، ليس منا من لم يتغنى بالقرآن، ما أذن الله لشيء ما أذن النبي حسن الصوت يتغنى بالقرآن. إذن هل نتقصد ما حث النبي صلى الله عليه وسلم عليه أم لا نتقصد؟ إذا النبي صلى الله عليه وسلم حثنا على العمرة، نتقصد نذهب العمرة أم لا نتقصد نذهب العمرة؟
إذا حث النبي صلى الله عليه وسلم على قيام الليل نقول من وافق قيام الليل فليقم، من لم يوافق لا يقم. أم نتقصد قيام الليل؟ إذا النبي صلى الله عليه وسلم حثنا على الصيام نتقصد الصيام، نقول من وافق الصيام وافق، أما من يوافق لا يصوم. فإذا كنا بحث النبي صلى الله عليه وسلم والثناء على هذا نتقصد فعل الطاعات، نأتي للقرآن نقول لا، إلا في الحديث هذا، إلا في التغني لا نقول به. نقول في كل ما حث النبي صلى الله عليه وسلم على الطاعات نتقصدها، إلا في الحث على الصوت الحسن لا نتقصده. لما أخرجنا؟ ما الدليل على إخراجه؟ كل أحاديث تدل على هذا، لماذا أخرجناه؟ فمن قال من تقصد لا يجوز أعطني الدليل. أنت خالفت النصوص الشرعية، خالفت الأحاديث. الذي يقول بعدم الجواز نقول أنت خالفت أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. أنا أطيعك أم أطيع رسول الله؟ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، هو الأسوة الحسنة وحثنا عليه. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. قال لا يجوز التقصد، قال لا يجوز التقصد بحديث النبي صلى الله عليه وسلم ليس منا من لم يتغنى. تغنى لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بأن نتغنى. الصوت الحسن يزيد القرآن حسن. أنا أطيع النبي صلى الله عليه وسلم فأنا أترك قول النبي صلى الله عليه وسلم من أجل قول بعض العلماء؟ لا أريد أن أتركه. ولذا الذي قال لا يتقصد مثل الإمام مالك عنده الحديث يتغنى أي يستغني من الغناء، ليس من الغناء، من الغنى، فهو غني، أي يجعل يصبح غنيا بالقرآن ويمتلئ بالقرآن ويكثر من القرآن. لكن الذي يتغنى حسن الصوت كما في باقي الأحاديث يقول هذا أنا أتبع النبي صلى الله عليه وسلم، لما أخذ قول العلماء وأترك قول النبي صلى الله عليه وسلم؟ وحديث كثير ليس حديثا واحدا. النبي صلى الله عليه وسلم قال لي يعني لقد أوتيت مزمار مزامير آل داود.